بكم ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وكل اموركم تمام يا رب العرش العظيم. جيتكم اليوم بقصة جديدة لمتابعة وفيه جدا déjà pardon راهي جاتني الانستغرام ونعتذر منها بالمناسبة لانه والله غير طولت باش شفت القصة، ما فقتش حتى اليوم برك عاودت كتبت لي قاتي حيوته واش راكي، دخلتها حتى نلقى بلي كتبت لي قصتها الولا اروع كيما قريتو في العنوان. ما كاش عفسه ني مني من vraiment كيما قريتو. اليوم راح تستمتعوا بهذا النوع تاع القصص اللي نتوما تحبوه، لكن قبل نقول لكم صلوا على الحبيب المصطفى، ديروا لي اشتراك. هيا بنا في القصة الشابة الولا اروع تاع المشتركة الوفيه اميره اللي نوجه لها تحية بالمناسبة. عزاز، انا هي اميره، عمري حاليا 19 عام، نقرا في la fac. العام اللي فات ديت الباك تاعي ب 17.05، وهذا اكبر انجاز وماذا بي انه نذكرو ونقولو. وتقولوا لي واش راكي تزوخينا بالمعدل تاعك؟ نقول لكم لا لا خوتي، لا لا نقولها برك لانه صراحة فرحت بزاف به. وحبيت ثاني قبل ما نبدا القصة انه نشجع جميع طفله ان تقرا وتجتهد وتدي العلامة الشابة، لانه امنوني العفايس هادو كامل يفوتوا واخرت بهاي اخرتها، يعني قصدي يبقاو غير les notes تاعكم so تفتخروا بهم. حكايتي انا تبدا بالضبط كي كان في عمري 16 عام. تقولوا لي بزا واش تعرفي على الدنيا؟ واش نقول لكم انا ثم اللي عرفت الحب وثم اللي بدات حكايتي تاع الصح. هذاك الوقت كنا في ال mois de juin هكاك من القراية وكامل، وانا كنت عيانه تاع الصح. العام جاز عليا ثقيل وقرايه كانت صعيبة بزاف وانا حالتي شوية برك. so جاتنا افضل occasion، l'occasion اللي اي طفله تموت عليها، اللي هي عرس تاع وليد عمي. يا الله يا كريم واش نقول لكم، خرقتي ماما بلي خلاص راهم fixaw la date تاع العرس وفي جوان. انا في الاول كنت نقول لا لا، لانه كانوا يظلوا غير شغل ياجلوا فيه وكامل. قلت واقيلا لا لا، قالت ماما non non ça y est ça y est وجدوا كلش باذن الله مور 2 semaines ان شاء الله العرس. انا فرحت للطرف لانه من جهة راح نتلاقى بصحاباتي ومن جهة واحدة اخرى يا البنات راح نشطح حتى vraiment حتى نطيح خلاص، راح نحي كم stress تاع العام. نموت على العراس، نموت على اللمات، نموت على الوعدات وكامل الصوالح. ونبغي في اي مناسبة نجري نقول لبابا مدي دراهم ونروح نختار روبا هكا des sandales وندير ماكياج ونبدا، مع انه ماما ما تخلينيش ندير عفسه بزاف كبيرة. عاد انا في عمري غير 16 سنة بصح نموت على عفسه واسمها التزواق، ونموت على عفسه واسمها les palettes تاع الماكياج، les blushs، وندير ال contour هذوك صوالح و les combos. نموت نحب تاع الصح، مع انه lycée jamais درتها، même si mascara ولا نقول لكم crème solaire وما نديرهاش. ماما تقول لي لا لا lissé، وانا ثاني ما نحبش ندير lissé، ماذا بيا éviter كامل المشاكل. هي قلت لكم كيما كان الحال، رحت كامل خرجت مع صحاباتي، خرجت ثاني مع اختي، رحت نجري ونحوس منا ومنا، شريت روبه تهبل، واحد الغوب هكاك في الغوج اللي كانت توصلي حتى للركبه هكا اقل، يعني تكون ميني هكا، اللي كانت في الغوج قلت لكم تهبل. وشريت un petit peu تاع المكياج هكا ومن ومن غير باش نجوز العرس وكامل. وما كنتش عارفه لحتى ولا لحظة كجتني فكرة في راسي بلي vraiment هاد الروبه كي راح نلبسها راح تصرالي وراح تبدا قصتي تاع الصح. في الحقيقة انا jamais ركزت في عفسه واسمها l'amour ولا الحب ولا الخرجات ولا نهائيا، ولا حتى نقول لكم ارتبط هكا من قبل ولا ابدا، لانه على بالي بهذا الشيء كامل فيه غير وجع راس. ولكن شكون قال المكتوب يجي بهذه الطريقة؟ هيا بعد ما وجدت روحي وكامل قاعدة نستنى بفارغ الصبر حتى جا هذاك نهار بالضبط اللي هو كيما يقولوا نهار اللي يروحوا يديروا فيه حنة العروسة. وانا نوضت مع الصباح ورحت تما لدار عمي لاني ما كانش بعيد، كان بيناتنا غير دار. رحت وبديت نعاونهم وكامل فرحانة. في الاول لابسه غير جباكه تاع دار و même si شعري ربطو يعني هكا برك normal، نعاونهم ونوجدوا الحالة وكامل. وبينا بعدها بدا نروحوا عند يعني نحنيو العروسة، يعني حنة العروسة. وكيما كان الحال عروستها تقريبا 12 وكامل، شفت فيها ماما قالت لي سمعي طلعي للدار بدلي، قلت لها OK باذن الله. رحت انايا ثم رحت نحيت ولبست la robe تاعي ودرت هكا شوية ماكياج و même si شغل بالزربه جبت الماكياج ثاني في ال sac. قلت اذا ما كفانيش الوقت ولا كش retouche ولا، لانه كان مازال ما فطرت. كيما كان الحال عاودت لبست وكامل من فوق درت عباية وخرجت، لان ذاك الوقت ما كنتش ندير خمار. غير خرجت هكا وكامل جيت لدار عمي لقيتهم راهم سلوا الغدا. شفت فيا هكا مرت عمي قالت روحي تاكلي، قالت روحي تاكلي اميره، قلت لها OK. رحت وكنت vrai جيعانه والماكله عاد كانت بنينه خلاص، ضربت كليت. ولكن ماما كانت مازالت تتعاون. ايا كي كملت انا قعدت هكا نشوف، قلت لها كيفاش ما راحش تلبسي ماما؟ قالت لي دقيقة ونلبس. وبعدها هي راحت هكا باش تلبس، انا ثم بديت ندور اي احتجت هكا، قلت لازم نعاود ال rouge à lèvres تاعي. رحت ولي العين كنت من ناحية العباية، يعني كنت قاعدة غير ندور هكاك بال jupe هكاك، وكانوا كامل قاعدين يشوفوا فيا يقولوا لي شابه شابه. وعاد هنايا البنات نوصف لكم شوية روحي. شوفوا هي انا la vérité قصيرة جاية. 1.60 م، بصح عندي البشرة الحنطيه تاعي وعندي عيونه كعسليه مع غمازات، عطاو لي واحد السر، والكامل يقولوا لي مسارك شغل جاية vraiment. عندي وجهي عنده واحد القبول ماشي normal، مع عينيا كبار هكا، وانا شفرتي طلعت هكا بال ricil ومشطت هكا حواجبي، خرجت نهبل ما شاء الله، وشوية كتاع ال blush وعلى بالكم كيفاش خرجت ما شاء الله. واي وحده يعني بيناتنا تتهلا في روحها وتهتم بروحها وتعرف تلبس وتعرف كما يقولوا تخير اللبسه تاعها ولا ال style اللي قلها، تخرج bombe، تخرج ما شاء الله عليها، tout simplement، ما نعقدوش الموضوع. اي قلت لكم دخلت هكا les sanitaires انا وقلت نعاود هكا شوية المايكوب، بديت ندير des retouches. انا ثم تذكرت غير هذوك البنات تاع انستغرام اللي نتبعهم، الاجنبيات اللي يديروا des retouches. قعدت ونضرب شعري هك ونضرب شعري هك وهاك، نزيد نضرب شعري، ما نحس الا شغل عفسه خبطت فيا ولا خبطت في واحد، je sais pas كيفاش، لانه قعدت غير نبوجي غير ندور هكا. شكون نلقى في ميسكم يا ناس؟ يا ناس، لا لا لا، مش طبيعي الامر هذا. نلقى يعقوب ووليد عمي يعقوب داخل، وال problème وش هو؟ هو يشوف فيا وانا نشوف فيه، هو مجمد وانا مجمده، عينيا فيه وعيني فيا، وانا قاعد نشوفه وقاعد يشوف فيا هكا مجمدين، ما كاين والو. والمشكل الكبير وش هو؟ شغل انا la vérité jamais لبست هكا قدام كش واحد ولا، لانه صح مانيش دايرة خمار ولكن شوية البنات، مانيش هذيك المسرحه كامل ابدا. عاد الوحدة شغل تستر روحها وتكون bien وتعرف تلبس وكامل. وانا دائما كي نخرج يعني نلبس دائما كسراول normal، des t-shirts، des pulls اللي يكونوا مستورين، و jamais ندير ماكياج كيما قلت لكم، حتى شعري jamais نسرح له لانه نحترم روحي. يعني même si papa ما يحبش هاد الصوالح، يقول لي évitez هاد الصوالح كيما قلت لكم. alors شو لقيت كنشوف فيه وشوف فيه، وبعد هو قال لي اسمحي لي اميره، والله ما عرفت بركي هنا. قلت له اه ماشي مشكل، انت اسمح لي. قال لي non non non، وجا باش يدخل تما les sanitaires، انا جيت نخرج، قال لي بصح جيتي زله. انا خلاص يا ناس يا ناس، شو هذا؟ واش قال لي؟ دورت هكا، قلت له كيفاش؟ قال لي جيتي زلة، جيتي بزاف شابه. وشاف فيا هكا وغمز هذيك الغمزه الشابة وضحك لي، ويا الله على ديك الغمزه ويا الله على ديك الابتسامه، مع انه السيد عندي قرابة تقريبا العامين ما شفتوش. c'est vrai شغل نروح لدار عمي وكامل، ماشي دائما دائما باينه، غير مع مرة على مرة مع ماما، ولا هو شغل يظل خدام وكامل. يا الله، وللعلم يعقوب هو اكبر مني قرابة هكاك ب4 سنين، هو ذاك الوقت كان في عمره 20 عام. انا قعدت شغل غير نشوف هكا وابتسمت له ورحت، و vraiment حسيت بواحد الاحساس ماشي normal، بديت نترعد وحدي وحدي. لقيت déjà ماما وجدت، قالت لي كنت نحوس عليك. شفت فيها، قالت واش بيك؟ قلت لها والو. قالت لي sûre؟ قلت لها oui sûre، ما كاين والو. قالت يا بنتي وجهك ولا كامل احمر. قلت لها ايه blush. قالت لي لا لا، نعرفك، هذا ماشي blush، هذه حشمه. قلت لها لا لا. قالت لي ah bon. بدات تضحك، قالت لي كيما حبيتي، ما حبيتش تحكي لي، قالت لي ايا خذي خذي راحتك. قلت لها ايا OK، ما كاين والو ماما، ما كاين والو، خلينا نروحو. ورحنا وغير جينا هكا خارجين، لقينا عمي شغل قاعد يستف les voitures. شفنا شغل مع مرت عمي قاعدة بلاصة وحده اللي راحت فيها مدام يما. قلت لها روحي تركبي معايا، قالت لي خطيني، قالت روحي نقصر مع صحاباتي. راهو لهيك وصلك، يا روحي روحي. حبستني directement ماما اللي كيداتني شغل حمل ثقيل على كتافها، يا الله. وانا غير رحت ثم يعني باش نشوف بابا، قال لي لا لا ماشي انا، ولكن شوفي مع وليد عمك يعقوب اللي راح يوصلكم. قلت لها ايا ماشي مشكل. خرجت هكاك شغل انا في الاول ما نكذبش عليكم حشمت حشمت، قلت هكا وحدي وكامل ما يمكنش، بابا واش نقول له؟ لكن لقيت بلي بنت عمي تما كاينه هاجر، قالت لي نجي معاك. قلت لها يا ماذا بيك. رحنا ركبنا وكامل باش نروحو، وتاني هو ما كانش وحده، كان مع خوه اللي هو العريس. ركبنا وكامل عادي ما كاين والو، jusqu'à كيما يقولوا قلع طوموبيل وبدا يمشي، وبدا ال cortège، بداو زغاريت، la sonnette وكامل، وها ربي جات الواعره. السيد بدا يزيكزاكي يلعب بطوموبيل ومع صحابو تما قاعدين يضحكوا، خاصة مع خوه محمد قاعدين يضحكوا. وانا يا ناس همي همي ويا امتي محمد، ما نقدرش العفسة واسمها اللعبة ذاك تاع طوموبيلات. دخت دخت تاع الصح. شتو واش كليت كامل في العرس تما، حسيت حردو كامل، حتى بديت نعيط، قلت له حبس حبس حنتقيه، حبس حنتقيه. وين هنا هو تخلع، قال لي واش بيك؟ واش كاين اميره؟ قعدت غير نعيط، قلت له غير حبس يعقوب راح نتقيه. هو ثم حبس لي هكا الطوموبيل وكامل، direct نفتح الباب ونضربها، حاشاكم سمحوا لي، تقيت كامل الحالة ما قدرتش. يا ناس سمحوا لي، وما على باليش est-ce que كاين بنات هكا كيفي اللي ما يقدروش يستحملوا، بصح انا grave ما قدرتش، بديت نتقيا نتقيا نتقيا، حتى هاجر خافت، قالت لي واش بيك وكامل. و même si حالتي شغل تهورت هكا، وليت كامل حمراء، وحسيت تاني كرشي كانت توجعني، vraiment ماشي normal. هو شغل كي شافني هكاك خلاني، imaginez واش دار قبل، شد لي هكا شعري. ومن بعد كي كملت يعني هكاك شد هكا قرعه تاع الماء، على بالكم غسل لي وجهي تقول bébé هكاك. بعد قاعد يقول لي ça y est سمحي لي، قال لي la faute تاعي ما كانش لازم يعني كيما نقول نمشي هكاك ما كانش لازم. وهما شغل راحوا خلاص ال cortège كامل راح، ولكن هو قاعد. ومحمد كيف كيف جاك قال لي غير بالعقل ça y est. ومن بعدها انا خلاص يعني زداك شوية ربع ساعة واقع زدت موراها، نوضت ودخلت الطوموبيل normal. وما نكتبش عليكم vraiment حالتي كانت كارثة، كرشي اللي كانت توجع تاع الصح. هو بدا ثما يمشي غير بالعقل، وكل دقيقة يدور عندي يقول لي ça va ça va، قلت ça va ça va. هادو واش كملناها. بعدها directement شغل تكيت هكا ورقدت، رقدت vraiment ما يحس بها ويعرفها الا واحد اللي عاش عفسه كيما هادي. وتمنيت لو كان حضرتو كامل ورحت وشفت الحنة، ولكن والو ما قدرتش، vraiment كنت ça va pas ça va pas تاع الصح. وغير وصلنا تماك شغل هبطت هاجر المكلوبه، خلاتني تما وحدي، خلاتني تما في الطوموبيل راقده، vraiment مش يعني راقده راقده، ولكن je sais pas كيفاش نوصف لكم، كنت فاقده الوعي تاع الصح، لانه راسي كان شغل كان يوجع فيا وكرشي كيف كيف، والحالة هذيك شغل ما كانتش normale. هيا كيما كان الحال قعدت تما. وبعد يعقوب جا عندي بدا ينوضني غير بالعقل، على بالكم داير لي يدو هكا وقعد غير يكرسي هكا في خدي، قال لي اميره اميره نوضي. وين انا قلت له يعقوب مانيش قادرة، قال لي ايا OK اذا ما راكيش قادر رقدي راني هنا. قلت له OK. المهم تكيت directement قعدت غير هكاك، ما طولوش يعني صراحة وقيل نص ساعة هكاك maximum خرجوا باش نعاودوا نولوا. جات هاجر وبعد قالت لي سمحي لي، قالت لي فضول يعني قتلني، ما كنتش قادرة يعني نقعد هكا لهنا وما نشوفش. قلت لها معليش، قلت لها من بعد ان شاء الله كي تسحقيني نوليك سبعة ونتباع. المهم عاودنا ولينا للدار وكامل، وانا غير وصلت هو directement داني للدار، غير روح direct فتحت الباب رحت لقاني بابا، قال لي واش كاين؟ قلت على بالك تقيت كامل حاله. قال لي علاش؟ قلت له parce que كان يلعب بالطوموبيل يعقوب، قلت له ما قدرتش. قال لي ماشي مشكل روحي ترتاحي وكامل. درت فيها douche الله الله، صليت ورحت directement نرقد. وبعدها جت ماما كي وصلت كامل قالت لي كيفاش اذا مليحة؟ قلت لها الحمد لله، قلت لها juste شغل دارتني الحالة وكامل. وانا la vérité مولفه تصرى لي هكا في اي مناسبة، اذا داروا عفسه بطوموبيل ولا ندوخ تاع الصح، même si في les bus ندوخ des fois كيكون يزرب بزاف. المهم بعد هاك شغل عادي فات اليوم normal، غدوه من داك نوض à l'aise ما كاين والو، كرشي تنحات وراسي normal وكامل. نوض صباح بكري صليت الفجر وكيف كيف قعدت نوجد في روحي. juste هاد المرة لبست واحد la robe هكاك rose، كانت طويلة شابه، ولكن حلفت قلت والله غير ما نعاون حتى واحد هاد المرة، ما كاين والو. حبيت نفطر في الدار، قلت بلي vraiment تما ما راحش نفطر لانه خفت تصرالي كيما البارح. قلت لكم لبس هذيك la robe اللي كانت rose وشابه هكا، عندها شوية دونتيل وكامل، عندها شوية كيما نقول لك رسومات هكا شابين. المرة درت لك واحد الماكياج يهبل، يعني غير pink في pink، وزدت لها واحد الايلاينر هكا خفيف، يعني تحفة فنية. وقعدت قلت لكم نستنى ثم حتى وصل الوقت يعني تاع 12 هكاك، ورحت تكات الله عز وجل، رحت مع ماما وكامل. غير وصلنا لقينا بالوقت باش يروحوا يجيبوا العروسة. اصلا كنا متفاهمين مع بابا، قلت لبابا قلت له اسمع، قلت له غير معك شي واحد ما نروحش الا معك انت، قال لي نروح هذه المرة بينا بين نروح. وكما كان الحال ماما ركبت وكامل، لكن juste نلقى بلي يعقوب قال له البابا منين نجي معاك، وكما كان الحال ركب هو ثاني. ماما وانا كنا قاعدين من اللور واختي وكامل ويعقوب يعني وبابا من قدام. غير وصلنا هكا الحانوت، يعني تما كاين حانوت وكامل، هبط يعقوب راح شرا لنا كصوالح خاصة ليا انا، شغل كان على بالو بلي انا نموت على Candia Choco، نموت على السقايط. جبنا sachet كمعمره تاع صوالح ومدها لنا كاللور، قال نستمتعوا كوكا فونتا كلش. وانا نشتي نحب تاع صح les boissons، نحب تاع صح انه نشرب هكا ونستمتع، vraiment j'adore. بصراحة ما كنتش على بالي بلي vraiment هنا راح تبدا l'histoire تاع الصح. غير رحنا جبنا العروسة عاودنا ولينا رحنا la salle، ونقول لكم vraiment خرجت كيما يقولوا ال stress كامل تاع عام وزعف كامل تاع عام وكامل التعب تاع عام خرجتو في هذاك العرس. الشطيح الشطيح، وعلى بالكم خطبوني اكثر من 5 عباد vraiment. نساء غير يسقسوا ماما وكامل، ولكن ماما قالت لهم صغيرة صغيرة صغيرة، قالوا لنا نحطوا عليها اليد، ولكن انا شغل قلت impossible واش هادي نحط عليها اليد ولا يحطوا عليا اليد، je comprends pas ce que ça veut dire يعني. المهم قلت لكم كملنا هكاك العرس حتى وين خلاص، وين جبنا قلت لكم العروسة خلاص ولات للدار وكامل. بين. قالوا لنا بلي غدوين من داك تكون عفسه وسما صبحية العروسه، راكو عارفين كيفاش. رحت انا مع ماما normal باش نعاونوهم شوية، surtout مع الصباح كانوا مسحقين مساعده. و normal كنت لابسه normal شغل بونطالون هكاك شغل بيجاما، ولكن هذوك les pyjamas تاع لوكس راكو عارفين كيفاش، باش نبان هكا شابه. ثما ماما اللي حبت، ماشي انا زعما درتها من عندي ولا. المهم لقيت تما يعقوب قاعدة كيدير صوالح، اي قالوا لي ديلو كامل، هو يمدلي وانا نديلو شغل هكا، وقاعدين نضحكوا مع بعضياتنا، هو يهضر معايا ونهضر معاه normal، وما درت في راسي والو صراحة. حتى مع العشية كامل لقيت شغل بلي بعث لي invitation في فيسبوك، وانا استغربت لانه السيد ما عندوش ال FB تاعي ولا ما عنده والو والو والو، منين جاب يعني منين جاب ال compte الله اعلم. ولكن acceptيتو ولينا مرة على مرة نهضروا، ما كان زعما تاع ساعة سهليه ولا الحب ولا ابدا، ما كاين والو. مر عليها وقت حتى وين اديت الباك تاعي. غير ما ديت الباك بعث لي واسمو بعث لي message pardon، قال لي كلشي مبروك، العقوبة المكتر، وفخور بك انا وشرفتي العائله، الله يبارك، انت اعلى معدل في العائله. انا ما نكذبش عليكم، الجمل كيما هذو يفرحوني بزاف، انت اعلى معدل و je sais pas انا واش، يا الفرحة ويا الفرحة vraiment قلبي ولا يرجف هكا، j'adore. اي قلت يعطيك الصحه، قال لي بلا مزية، قال لي لعبوا العقوبة المكثر ان شاء الله، والعقوبة la licence، وان شاء الله الزواج. انا هنا قلت ان شاء الله، بصح الزواج راهي بعيده. وين قال لي كيفاش يعني الزواج راهي بعيده؟ قال لي tu penses pas que الوقت انك تتخطبي ولا؟ قلت له شوف، قلت له la vérité الخطوبة يمكن، ولا كيما يقولوا شغل يهضروا برك هكا، لانه عندي بزاف صحاباتي اللي يحطوا عليهم اليد، بصح انه نتزوج لا، باينة بلي لا، لازم نكمل قرايتي. قال لي كيف لازم عادي تقراي عند راجل؟ قلت له لا لا، ما نقدرش انا ندير عفسه كيما هادي، نفضل انه نكمل قرايتي شغل في دار بابا وكامل، باش كي نروح عند راجلي ثم نخدم، وبينك راح يكونوا عندي ولاد ان شاء الله ونقريهم، ماشي نخرب ولا ثلاث صوالح ولا اربع صوالح على ضربه، هذه ما نقدر لهاش طبعا، وانا نعرف روحي. هنا هو قال لي ايه مليحة تاع الصح، انت vraiment عندك عقل، يعني تخمي لها مليح، وراكي كيما يقولك كيما كيفاش يقولوا ساجيه ساجيه في راسك هكا قال لي. قلت له ايه هذه هي. قلت له وانت؟ قال لي ولا انا كيما على بالك راني خدام وراني داير صوالحي وكامل، مازالني راني نخلص في l'AADL puisque هو عنده l'AADL. قلت له ايه الله يبارك. قلت له وين exact؟ قال لك شغل البلاصة، لا نكذبش عليكم البلاصة هذيك شابه بزاف، شغل رحت لها déjà انا وصحاباتي وكامل، كي كنا في الدورو في la ville وكامل، بلاصة الله يبارك، وما يسكنوا فيها الا عباد شغل يخلصوا، يعني على بالكم l'AADL تشري دار هكا وتبدا تخلص، والله يبارك ما شاء الله ال coin هذيك vraiment ما شاء الله. و jamais لا توقعت بلي البلاصة هادي راح نولي فيها انا ولا حتى اي شيء نهائيا انه راح نتزوج بيه ولا je sais pas واش راح يصرى بعد، والو والو. في ميسكم بعد ما هضرنا هكاك واش دار؟ راح هضر مع والديه وبعث ماما تهضر مع ماما، وين قالت لها الماما، قالت لها اذا راكم قابلين نجيو نحطوا غير عليها اليد، يعني الكلمة برك هكا، ونخلوها تكمل قرايتها، وقت ما كانت جاهزة كيما يقولوا نجو كيما يقولوا نديروا عرس ونتكلوا الله عز وجل. وين هنا انا كيهضروا معايا والديا وكامل، قالوا لي السيد لاباس عليه وما خصو والو، واش رايك؟ انا رضعتي كي شفت بلي والدي déjà قابلين، وانا ثاني صليت ودعيت ربي وشفت بلي انسان مليح. وثاني العفسة اللي عجبتني بزاف واش هي البنات، خاطيه البنات وخاطيه العلاقات هذوك الصوالح، لانه على بالكم اي واحد يقدر يسقسي على طفله، الرجال يحبوا يسقسوا على الطفلة، وحنا ثاني البنات نحبوا نسقسوا على الراجل. ماشي انت تروح تمشي مع كامل بنات الارض وانا تجي عندي انا زعما تكون ناوي الحلال، هذه ثاني انا ما نقبلهاش نهائيا. ماذا بيا كما انا نكون نظيفة، ماذا بيك انت ثاني تكون نظيف، باش هكا نتفاهموا مليح. انا لقيت بلي السيد خاطي صوالح ماشي ملاح، وثاني العفسة اللي عجبتني خاطيه ni الدخان ni الشمه ni هذوك الصوالح تاع دعاوي الشر والو، حتى l'entourage تاعو نظيف تاع الصح، حتى وصحابو عباد كما يقولوا يتعدوا اقل من زوج، واش ما يتعدوش même pas، شغل عباد شغل عنده واقع جوج صحابو هذا ما كانوا ناس ملاح وهادو قاريين وكامل. هو juste اختار الميدان تاع اسمو، اختار الميدان تاع الخدمة وكامل، مع انه عنده licence بصح ومن بعد خير شغل انه ي pratiquer يخدم، يعني ما شاء الله عليه vraiment ما شاء الله، انا عجبني بزاف. وفي الاخر قبل الحمد والشكر لله انه ربي رزقني بسيد رجال كما يقولوا. هذه هي القصة تاع اميره، ان شاء الله تكون عجبتكم يا البنات واستمتعتوا بها، وتاخذوا كما يقولوا العبرة، ادوا غير حوايج الشابين، الحفايس ماشي شابين خلوهم d'accord. مع انه على بالي تحبوا هذا النوع تاع الملاقات هذه تاع شافني هاك وبعد شافني هاك وشفتوا. المهم استمتعوا وجوزوا امسية سعيدة بزاف، نحبكم والى الملتقى ان شاء الله.